ما هي وظيفة الطحال؟ الطحال مثل اللي يكذب، هذا هو الطحال، وهذا يسمونه الطحال يعني. كاذب يسمونه. بس يسمونه الطحال. هو الحيوان المفترس شو اسمه. حيوان مفترس؟ طحال؟ الطحال المفترس بالحيوان. الطحال يعني كلمة هي أصلا يعني كلمة هي مو زينة، تستخدم الألفاظ مو زينة، بس كلمة الطحال، هو الطحال يجي أكو من عنده زرع يعني شو اسمه داخل الماي يسموه الطحال، واكو الطحال تكرم الروث مال الهوش هم يسموه الطحال. بالنسبة للطحال هي بالنسبة لهاي السوائل يسحبها. يا سوائل؟ سوائل مثل العصائر أو البيبسي، ويا هاي البيبسي ترى مؤثرات كلها مؤثرات. شنو وظيفة الطحال الموجود بالجسم؟ ما أدري. شنو يعني وظيفته؟ أنا أسألك شنو وظيفة الطحال؟ والله ما أدري. وظيفة الطحال من الضوج من واحد تقول له طحال. طحال. اي طحال. الطحال وظيفة الطحال على مود الشحوم، يذوب الشحوم يعني. الطحال شنو الطحال؟ يعني انت من الضوج من واحد تقول له ابن الطحال. اي شنو لا؟ ما هي وظيفة الطحال؟ صايم؟ مصران؟ بالبطن؟ طحال الطحال.